bonjour, bienvenue à toutes et à tous. Aujourd'hui, je partage avec vous la recette de ce gâteau réalisé à la crème fraîche de noix de coco et également à la noix de coco et une ganache au chocolat. On peut le préparer pour un anniversaire et pour toute occasion. Je vous laisse regarder la réalisation et merci de votre visite. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشارك معكم الوصفة ديال هاد الكاطو اللي حضرته بلا كريم فريش ليكيد ديال لا نوا دو كوكو اي ايغالمون بلا نوا دو كوكو بواحد لا غاناش والشوكولا. غادي نشارك معكم يعني جميع المراحل وغادي نخلي لكم لي زانغريديون كلهم في الوصفة. المهم هنايا تنحتاجو البيض، تنحتاجو لا مايزينا، لا فارين، لو سكر ان بودر، لا بودر دو كاكاو، وواحد دو ساشي دو فاني ولا اي اروم نتوما تتفضلوه. لا لو فير شيميك ما تنديروش بزاف، غادي نديرو غير واحد 5 غرام سا سوفي، يعني مع فيها البيض بزاف ما نديروش بزاف، ومن طبيعة الحال غنديرو واحد رشة د الملح. هنا كما تتشوفوا اول حاجة غادي نبداو بها هي غادي ناخد يعني البيض، وهنا غادي نخلطهم يعني بالباتور الكتريك. غنزيد عليه لو سكر ان بودر، غنزيد عليه سنيدة، وغادي جو في لي مونتي، يعني غادي نطلعهم حتى غادي يولي الخليط ابيض، تقريبا ابيض، ماشي ابيض ولكن تقريبا. المهم تنطربوا الخليط مزيان بحال هكا كما تتشوفوا، يعني كل المراحل انا تندوزهم معكم. هانتوما كما تتشوفوا الخليط كيفاش يعني رجع بحال هكا. هنايا وجدت لو مول ديالي من قبل، دهنته ودرت له البابي سولفيغيزي، يعني تيسهل علينا هذيك العمليه باش ملي تنزولوه. وهنايا غادي ناخد لو طامي وغادي ندير النواشف، يعني لو سكر ان بودر، لا فارين، لا مايزينا et la noix de coco. Non, pas la noix de coco, et le cacao. تنخلطو غير بلا سباتول على هاد الشكل هذا، يعني هنايا في هاد المرحله ما تنديروش الباتور، غير بلا سباتول بحال هكا، وتنبقاو نديرو يعني داك اون كونتيتي باغ اون كونتيتي، ما تنديروش كلشي في مره، غير شويه شويه وتنخلطو بلا سباتول باش تينسجم لنا الخليط، وتنخلطو يعني على هاد الشكل هذا باش هداك البياض تيبقى، يعني داك البيض ما تيهبطش، تيبقى عطينا ديك لا تيكستور ديالو كما تتشوفوا على هذا الشكل هذا. تنبقاو نزيدوا يعني الخليط ديال النواشف، لا فارين، لا مايزينا، لو كاكاو، هكا على هذا الشكل حتى تيتخلط لنا مزيان. من بعد ملي تنخلطوه مزيان، هنايا لو فوغ ديالنا راه شاعل، تنديروه في لو مول وتنديروه في لو فوغ. هنا غادي نوجدوا لا غاناش والشوكولا، هنا انا غادي نوجدها يعني هكا دابا، باش لا غدا ان شاء الله عاد غادي نديرو لا سويت وغادي نطلعها. هنايا غادي ناخد هاد الشوكولا غادي نقطعو اون بتي مورسو، وناخدو شي شوكولا يعني اللي تكون عنده لا كاليتي تكون ديالو زوينه باش تيجي لنا الكاطو ديالنا زوين. هنايا درت هذاك لا كريم فريش ليكيد غلات، وغادي نديرها فوق هاد الشوكولا، وكما شفتوا في الاول لا كريم فريش راه ديال لا نوا دو كوكو. هنا غادي نهبطو الشوكولا باش يذوب، نخليوه يعني اون لو لاس ان بتي مومو، نخليه واحد شويه حتى يذوب وعاد نخلطوه. ومن بعد كما تتشوفوا هنايا خلينا سايلنا عليه شويه حتى يعني دخلاتو الحراره وداب.
فوالا. هنا غادي نخلطوه يعني حتى يتقاد لنا الحليب مع الشوكولا، غيصبح على هذا الشكل هذا. هنا غادي ناخذ واحد لو فيلم اليمونتير ونغطيوه مزيان، ومن بعد ديريكتومون غنوضعوه في الثلاجه ونخليوه. يعني انا وجدته في العشيه كما تتشوفوا هنا، يعني عندنا النهار ماشي طويل بزاف، اضطريت نخلي يعني كلشي حتى لغدا عاد باش نكمل. سينون الا وجدنا لا غاناش في الصباح وبردات لنا وكنا محتاجين الكاطو، اون بو لو تيرميني يعني في فان د لابريميدي و ديبي د لا سواري. فوالا. هنا غطيته على هذا الشكل هذا، وهنا انا وضعته في الثلاجه وغادي نخليه حتى لغدا ان شاء الله، عاد غادي نكمل لا غوسيت. هنا كما تتشوفوا هذه لا جينواس ديالنا ملي بردات غادي نحيدوا ليها هذا. دابا غادي نحيد ليها هاد البابيي ونخليوها حتى تبرد مزيان، غنخليها حتى هي حتى لو لوندومان، عاد غادي نقطعها. هكا ملي تتكون بردات تتقطع لنا مزيان. فوالا. هنا غنخليها تبرد. فوالا لو لوندومان هانتوما تتشوفوا هنا عندي لي هادو لي زاموند غريي كونكاسي، اللوز يعني مهرمش ومقلي ومهرمش. هنا عندي الحليب ديال لا كريم فريش ديال لا نوا دو كوكو. عندي هنايا لو فروماج ريكوتا. فوالا باش تنديروا شي حاجه عاود فيها شويه ديال لي فيتامين ماشي غير لي كريم. هنا عندي لو فروماج ريكوتا، وعندي لا غاناش ديالي اللي بردات انا خرجتها باش غادي ابري غادي نطلعها. بما انني غندير لا غاناش على نوا دو كوكو، كان من الضروري نسبق يعني لا غاناش، يعني لحقاش بلا كريم فريش حيت بيضه، ومن بعد عاد نخلط ديال الشوكولا. يعني هذا ترتيب على حسب. هذه هنا عندي لا كريم فريش de la noix de coco. عندي لا noix de coco. هنا je vais réaliser une crème avec la crème liquide du noix de coco et avec la noix de coco. Là j'ai fait bouillir. هنايا غليت الحليب يعني لا كريم فريش وزدت عليها هاد لا noix de coco. غنزيد عليها يعني لو سكر ان بودر سنيده سكر، غادي نزيد عليها يعني حسب المذاق اللي بغينا حنا. تنديروا شويه د الملح باش يعني تنديروا ليكيليبر بين هذاك لو سكر وهذا تيتقاد لنا وتيعطي واحد المذاق احسن ملي تتكون فيه اون بانسي دو سيل. هنا هذيك لا كريم ديالي راني وجدتها، نتوما غادي تشوفوا من بعد. يعني درت هذاك الخليط غلا شويه وخليته يبرد، وهنا تنطلع لا غاناش ديالي بلا كريم فريش على نوا دو كوكو. هانتوما كما تتشوفوا. هنا ما ظهرش مي راني زدت شويه ديال الريكوتا وطربته حتى هو. وهنايا من بعد خديت هذا الشوكولا ديالي اللي وجدته من قبل، يعني اللي درناه مع لا كريم فريش ليكيد. ودابا انا تنطلعو باش ناخذ لا غاناش والشوكولا. هنا لا جينواز ديالي ملي بردات هكا قطعتها على 3 مورسو بحال هكا، تنحاولوا نديروهم يعني ايدونتيك كيف كيف. وهنا غادي نبداو في المونتاج. هنايا لي غاناش ديالي هما هادو، لا غاناش البيضه هي ديال لا نوا دو كوكو، ولا غاناش والشوكولا. فوالا. وهادي الا سي لا، هذه هي لا كريم كو جي رياليزي اللي وجدت بين لا نوا بلا نوا دو كوكو و لا كريم فريش ليكيد ديال لا نوا دو كوكو و لو سكر ولا فاني درتهم غلاو شويه ودرتهم. هنايا باش بور لا جينواز هنايا خديت الحليب، يعني غير الحليب ودرت فيه اي اغوم بغيتو تستعملوه ديروه. هنا خديت الحليب ودرت فيه واحد لاغوم وهو اللي غادي ندير به لا جينواز ديالي. تن ندوزو يعني في جميع الاماكن باش ما تكونش لنا لا جينواز ناشفه. هنا غندير شويه ديال لا غاناش
غادي نديرها هي الأولى باش ملي نوضع فوق منها لا كريم اللي وجدت بلا نوا دو كوكو ولا كريم ليكيد دو لا نوا دو كوكو، يعني تثبت ليا على فوق هاد لا بارتي هادي. ها نتوما كيما تتشوفوا هنا حطيت لا غاناش هي الأولى، وتتجي على فكرة تتجي بيضة بزاف وتتجي لذيذة بلا كريم ليكيد ديال لا نوا دو كوكو. وهنا تنحط لا كريم كو جي رياليزي افيك لا نوا دو كوكو اي لا كريم فريش دو لا نوا دو كوكو كوا. هنا وضعت لا دوزيام بارتي ديال لا جينواز يعني تنسقيها بحال لا بروميير بارتي تنسقيها حتى هي، وهنا غادي نوضع فوق منها لا غاناش والشوكولا. فوالا تنوضعوها يعني الكميه على حسب اللي وجدنا، يعني الا كان كثير تنديرو يعني جينيروزمون، ولا كان يعني قليل تنوضعو داك القدر اللي يكفينا. هنايا وضعتها يعني هكاك، وابخي قديتها بلا سباتول على هذا الشكل هذا كما تتشوفوا. غادي نزيد لا ترويزيام بارتي هكايا. فوالا وهذا هو الشكل النهائي. تنتمنى تعجبكم الوصفه، تتجي لذيذه بزاف، لا فيغيتي تتجي لذيذه بزاف يعني، والمذاق تيجي شكل اخر. انا اختاريت هاد لا فينيسيون هادي، يعني تيبقى كل واحد والذوق ديالو والاختيار ديالو. انا بما انني وجدت يعني كميه لا باس بها ديال لا غاناش لا نوا د كوكو، يعني درت بحال هكا. وابخي درت هاد الخليط هذا، درت هاد لي غوبلين ما كانش يمكن ليا نشاركهم معكم انه اوتر فوا ان شاء الله. تنتمنى لكم اوقات طيبه، شكرا على الزياره. واللي باقي ما مشاركش في القناه تنقول ليه مرحبا، ولاي سؤال خليوا لي في التعاليق. وتنشكركم ودعمونا بزاف، احنا يعني تنديروا المجهودات ديالنا باش نرضيوكم. تنقول لكم في امان الله والى اللقاء.